بسكوتة؟ انا نفسي شعري يبقى ناعم زي صحابي. اكيد طنط هتعمل لك حاجه تخلي شعرك ناعم. انا بشوف طنط بتعمل حاجات كتيره بتخلي الشعر ناعم، ليه ما تخليهاش تعمل لك حاجه؟ هي على طول بتعمل لي يا بسكوتة، بس برضو شعري مش راضي يبقى ناعم. انا نفسي يبقى ناعم. انا كنت سامعاها النهارده بتقول ان هي هتجرب لك حاجه هتخلي شعرك ناعم قوي. يا جميلة، أنا عندي خبر حلو قوي ليكي. أنا اخترعت وصفة هايلة هتخلي شعرك ناعم زي الحرير. بجد يا ماما؟ وتعالي بقى أنا أجرب الوصفة دي عليكي يا جميلة علشان أوريها للجمهور، وهنطلع لايف وأنا بعمل لك الوصفة. ماشي يا ماما، انا متحمسه قوي. مستعدة يا جميلة علشان هنطلع لايف وأنا بقول الوصفة، وكمان عايزاكي ان انت تقعدي تشكري في الوصفه بتاعتي وتقولي ان انا عملتها لك اكتر من مره وخلت شعرك ناعم قوي، علشان يبقى عندي فانزات كتير والناس تصدقني وتصدق وصفاتي ويبقى مشهوره قوي. حاضر، بس مش كده يبقى غش تجاري؟ قصدك ايه يا جميله؟ قصدك ان انا هغش الناس؟ يلا بقى اقعدي ساكته علشان هفتح لايف دلوقتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا بيكم في قناه وصفات ام جميله. النهارده هعمل لكم وصفه هايله جدا هتخلي شعركم ناعم قوي. اللي عندها بنت شعرها وحش زي شعر بنتي. ماما انت ليه بتقولي شعري وحش؟ ما تقوليش كده. اسكتي يا جميله، انا بحمس الناس، اسكتي وفريدي بوزك. بصوا بقى يا حبايب قلبي وركزوا معايا في الوصفه علشان تمشوا عليها بالظبط علشان تطلع معاكم كويسه. تبقى يا حبايب قلبي ركزوا معايا قوي في الوصفه علشان تعملوها زي ما انا هعملها بالظبط دلوقتي قصادكم. وانا طالعه لايف دلوقتي وبعملها قصادكم علشان تتاكدوا من النتيجه وتعملوها. اول حاجه هنجيب طبق فاضي، وهنجيب اي نوع زيت عندنا، واي نوع شامبو عندنا، واي نوع كريم حمام عندنا، وهنفضيه في الطبق الفاضي. معلقتين في الطبق ده، ومعلقتين برضو في الطبق، وكمان الكريم هنحط منه معلقتين. بعد كده هنقلب كويس. هنعصر البصل كويس جدا في الخلاط، وبعد كده هنحطه في شاش وننزل الميه بتاعته لحد ما الميه بتاعته كلها تنزل، وانا حطاه هنا في الطبق ده. هنضيفه كله على الخليط اللي احنا عملناه. وهنقلب كويس جدا لحد ما الخليط يمتزج كله ببعضه. الوصفة دي هايلة جدا جدا وانا هجربها دلوقتي قصادكم على شعر بنتي. بس اول حاجة لازم نعملها لازم نغسل الشعر كويس قوي، وانا دلوقتي هغسل شعر جميلة. بعد ما غسلت شعرها كويس قوي بالمية نشفته، وبعدين هبتدي احط الوصفة على الشعر كله. انا دلوقتي حطيت الوصفة كلها على شعر بنتي ومستنية النتيجة. ماما الحقيني، انا شعري بيحرقني جامد. اسكتي يا جميلة. بقولك يا ماما شعري بيحرقني جامد. اسكتي يا غبية، احنا طالعين لايف والناس بتتفرج علينا، اسكتي. بس انا شعري بيحرقني جامد يا ماما، الحقيني الحقيني، طيب حوشيه. بقولك اسكتي اسكتي. افردي بوزك ده بسرعة، الناس بتتفرج علينا، هتقول ايه؟ ان انا كدابة؟ دلوقتي بقى يا حبايبي احنا مستنيين النتيجة، بس جميلة زي ما انتوا شايفين كده مش صابرة، عايزاني احوش لها الوصفة بسرعة علشان نفسها شعرها يبقى ناعم بسرعة جدا، وهي مش صابرة عايزة تشوف شعرها الناعم. ماما الحقيني. بقولك اسكتي يا جميلة اسكتي. الوصفة دي هتسيبوها في شعركم من ساعة لساعتين علشان تديكوا نتيجة هايلة جدا. ماما الحقيني، هو انا هقعد ساعتين بالوصفة دي؟ انا مش قادرة، شعري عمال ياكلني يا ماما. انت شكلك مش هتجيبيها البر، اسكتي بقى اسكتي، الناس بتتفرج علينا، اسكتي. انا دلوقتي يا حبايبي هسيب جميلة تروح تلعب شوية في الجنينة، وهقعد معاكم نتكلم شوية عن وصفات الشعر واسألوني، واللي عايزة تسألني في أي حاجة تبعت لي السؤال بتاعها وأنا هجاوبها على طول. روحي بقى يا جميلة العبي في الجنينة شوية. حاضر يا ماما. تعالي يا بسكوتة يلا نلعب في الجنينة. انا جاية اهو. اللي حابة تسألني في أي حاجة تبعت لي السؤال وأنا هجاوب عليها. وبعد ساعتين إن شاء الله هشيل الوصفة من على شعر جميلة علشان نشوف شعرها هيبقى عامل إزاي. أكيد طبعا كلكم متحمسين دلوقتي علشان نشوف شعر جميلة، النتيجة في شعر جميلة عاملة إزاي. أنا هشيل دلوقتي الوصفة من على شعرها علشان نشوف قصاد الكاميرا وشعرها وهو ناعم زي الحرير. أكيد كلكم متحمسين طبعا، وطبعا أكتر حد متحمس هي جميلة.
قولي لهم يا جميله قد ايه انت متحمسه. متحمسة جدا. يلا يا ماما بقى شيلي الوصفه دي. يلا علشان نشوف شعر جميله عامل ازاي. يا نهار اسود. يا لهوي، ايه ده؟ ايه ده يا ماما؟ شعري باظ يا لهوي يا لهوي. اكيد في حاجه غلط، اكيد في حاجه غلط. بقول لكم ايه يا اصحابي، انا هقفل دلوقتي وهفتح كمان شويه. شعرها هيبقى حلو جدا، ما تقلقوش، هي الوصفه كويسه، الوصفه ممتازه، محدش يقلق. محدش يجرب الوصفات بتاعت ماما، وصفات ماما كلها بايظة، محدش يجرب.